في قيادة صاحب الراية والسيف البتور، خادم البيتين من دونها يقسم يمين. مع ولي العهد يسقى العدا مر المرور، دونها والشعب معهم ولا الحاكم يمين. اختصرت وسامحوا واسمحوا لي في القصور، يا حضور الحفل وابقى لكم دايم مدين. الكمال المن بيدها الفلك دايم يدور، المصرف خالق الكون رب العالمين. والختام أزكى تحية وأنا عبد شكور، أشكر الله يوم شفت الوجيه الحاضرين. والختام أزكى تحية وأنا عبد شكور، أشكر الله يوم شفت الوجيه الحاضرين. أسماء مطير للثلاثة المواجيب، ولا الثلاث المعجزات الشهيرة. أسماء مطير للثلاثة المواجيب، ولا الثلاث المعجزات الشهيرة. رؤوس الرجال اللي تعز لصاحب سقم العدالة دق للحرب زيره. يا مرحبا ترحيب يوفى المطالب، ترحيب وافي نبذله ما نعيره. اعداد ما يبدي على المرقب الذيب، واعداد طير حام وسط الجزيرة. بالليل فانا عقب جوها المناديب، ما حسب الخطوة وبعد المسيرة. ترحيب صادق من صدور المعازيب، يا مرحبا والعود ينفح عبيره. ونشوفكم هضنا وزدنا التراحيب، في واجب الرفقة وفي حق جيره. جيتها للطلات لنا مكاسيب، يالله عساها ما تكون الأخيرة. اختامها طالبك يا عالم الغيب، يا واحد يعلم بخفا السريرة. انك تنزهنا عن الشك والريب، وانك تجمل في الوجيه السفيرة. انك تجمل في الوجيه السفيرة، وانك تجمل في الوجيه السفيرة. مرحبا لو مرحبا ما تكفي للحضور، مرحبا ترحيب وافي من الدر الثمين. يوم أكرر مرحبا من فرحنا والسرور، كلمة نعبر بها عما يخفيها الكنين. ويشهد الله عالم اللي يكن النصدور، فوق كلمة مرحبا قدركم يا الغانمين. معطرة بالكاد والعود وريج الزهور، مرحبا منها وتهدالكم يا السامعين. بليلة من نورها زاد نور النور نور، واستمدت نورها من حضور الحاضرين. لابتي عن قاسي الوقت لي ملجا وسور، ولي سيف ودرع محفوظ عن جور السنين. ربعي الفشحان بالفعل وفينا الشبور، بالكرم والسيف والعرف والري السمين. مهلتي بالفعل انثارت الهيجة جسور، بالقسا زايد قساوه وقت اللين لين. من طبوع البهلتي بالمواقف ما يبور، برخ لولان في ساعة الشدة يبين. وبالمواقف له مواقف وله بالأمر دور، دور قول وفعل بالسيف والعلم المبين. لابتي يا لابتي دوم للعليا ظهور، دايما الأولى لها وللمعالي معتلين. أفتخر بالذكر وأفعالهم بدر البدور، للخوي والجار والضيف ريف وركن أمين، فرع من عباد والعبد لصقر الصقور، بالمواقف سيد الغاب وسود العرين، من طير أهل المواقف لهم فعل خبور، من بحر جده للعبد ليه والقرين، بالقنا والسيف ساروا وبارود يثور، وزاحوا اللي في نحرهم اليقصى الرافدين، موج حمران النواظر تسمى موج البحور، قدمهم من فعلهم قاسي القاسي يلين، معجزات مطير تبقى متى العصور، يشهد التاريخ لمطير ضمن الشاهدين، ولا نذم الناس كلن ميقاف الصبور، وبالمواقف كل حر ميقافه يبين، ما رميز فعل ربعي بشعري في سطور، واجب الشاعر يا قال قول يكون أمين، كلمة نوصيبها خلفنا حمل الظهور، طاعة الله والتكاتف على تقوى ودين، والوطن دون سياج الجماجم والقبور، دون حد سيف نقصبها الوتين، في قيادة صاحب الراي والسيف البتور، خادم البيتين من دونها يقسم يمين، مع ولي العهد يسقى العدا مر المرور، دونها والشعب معهم وللحاكم يمين، اختصرت وسامحوا واسمحوا لي في القصور، يا حضور الحفل وابقى لكم دايم مدين، الكمال من بيدها الفلك دايم يدور، المصرف خالد الكون رب العالمين، والختام أزكى تحية وأنا عبد شكور، أشكر الله يوم شفت الوجيه الحاضرين. مرحبا لو مرحبا ما تكفي للحضور، مرحبا ترحيب وفي من الدر الثمين، يشهد الله عالم اللي يكن الصدور، فوق كلمة مرحبا قدركم يا الغانمين، بليلة من نورها زاد نور النور نور، واستمدت نورها من حضور الحاضرين، ربعي الفشحان بالفعل وافينا الشبور، بالكرم والسيف والعرف والراي السمين، مهلكي بالفعل لنثارة الهجاج السور، بالقسى زايد قساواه ووقت اللين لين، من طبوع المهلكي بالمواقف ما يبور، بالرخا لولا في ساعة الشدة يلين، أفتخر بالذكر وأفعالهم بدر البدور، للخوي والجار والضيف ريف وركن أمين، فرع من عباد والعبد لي صقر الصقور، بالمواقف سيد الغاب وسود العرين، من مطير أهل المواقف لهم فعل مخابور، من بحر جده لي العبد لي والقرين، كلمة نوصيبها خلفنا حمل الظهور، طاعة الله والتكاتف على تقوى ودين، والوطن دون السياج الجماجم والقبور، دون حد سيف نقص بها الوتين، في قيادة صاحب الراية والسيف البتور، خادم البيتين من دونها يقسم يمين، مع ولي العهد يسقى العدا مر المرور، دونها والشعب معهم ولا الحاكم يمين، اختصرت وسامحوا واسمحوا لي في القصور، يا حضور الحفل وابقى لكم دايم مدين، الكمال المن بيدها الفلك دايم يدور، المصرف خالق الكون رب العالمين، والختام أزكى تحية وأنا عبد شكور، أشكر الله يوم شفت الوجيه الحاضرين. والختام أزكى تحية وأنا عبد شكور، أشكر الله يوم شفت الوجيه الحاضرين. بس ما مطير للثلاثة المواجيب ولا الثلاث المعجزات الشهيرة. بس ما مطير للثلاثة المواجيب ولا الثلاث المعجزات الشهيرة. روس الرجال اللي تعز لصاحب سقم العدالة دق للحرب زيره. يا مرحبا ترحيب يوفى المطالب، ترحيب وافي نبذله ما نعيره. اعداد ما يبدي على المرقب الذيب، واعداد طير حام وسط الجزيرة. بالليل فانا عقب جوها المناديب، ما حسب الخطوة وبعد المسيرة. ترحيب صادق من صدور المعازيب، يا مرحبا والعود ينفح عبيره. ونشوفكم هضنا وزدنا التراحيب، في واجب الرفقة وفي حق جيره. جيتها للطلات لنا مكاسيب، يالله عساها ما تكون الأخيرة. اختامها طالبك يا عالم الغيب، يا واحد يعلم بخفا السريرة. انك تنزهنا عن الشك والريب، وانك تجمل في الوجيه السفيرة. انك تجمل في الوجيه السفيرة، وانك تجمل في الوجيه السفيرة. مرحبا لو مرحبا ما تكفي للحضور، مرحبا ترحيب وافي من الدر الثمين. يوم أكرر مرحبا من فرحنا والسرور، كلمة نعبر بها عما يخفيها الكنين. ويشهد الله عالم اللي يكن النصدور، فوق كلمة مرحبا قدركم يا الغانمين. معطرة بالكاد والعود وريج الزهور، مرحبا منها وتهدى لكم يا السامعين. بليلة من نورها زاد نور النور نور، واستمدت نورها من حضور الحاضرين. لابتي عن قاسي الوقت لي ملجا وسور، ولي سيف ودرع محفوظ عن جور السنين. ربعي الفشحان بالفعل وفينا الشبور، بالكرم والسيف والعرف والري السمين. مهلتي بالفعل انثارت الهيجة جسور، بالقسا زايد قساوه وقت اللين لين. من طبوع البهلتي بالمواقف ما يبور، برخ لولان في ساعة الشدة يبين. وبالمواقف له مواقف وله بالأمر دور، دور قول وفعل بالسيف والعلم المبين. لابتي يا لابتي دوم للعليا ظهور، دايما الأولى لها وللمعالي معتلين. أفتخر بالذكر وأفعالهم بدر البدور، للخوي والجار والضيف ريف وركن أمين. فرع من عباد والعبد لصقر الصقور، بالمواقف سيد الغاب وسود العرين. من طير أهل المواقف لهم فعل خبور، من بحر جده للعبد لي هو القرين. بالقنا والسيف ساروا وبارود يثور، وزاحوا اللي في نحرهم اللي يقصر رافدين. موج حمران النواظر تسمى موج البحور، قدمهم من فعلهم قاسي القاسي يلين. معجزات مطير تبقى ما تمحى العصور، يشهد التاريخ لمطير ضمن الشاهدين. ولا نذم الناس كل ميقا في الصبور، وبالمواقف كل حر ميقا فيه يبين. ما رميز فعل ربعي بشعري في سطور، واجب الشاعر يا قال قول يكون امين. كلمة نوصيبها خلفنا حمل الظهور، طاعة الله والتكاتف على تقوى ودين. والوطن دون سياج الجماجم والقبور، دون حد سيف نقصبها الوتين. في قيادة صاحب الراي والسيف البتور، خادم البيتين من دونها يقسم يمين. مع ولي العهد يسقى العدا مر المرور، دونها والشعب معهم للحاكم يمين. اختصرت وسامحوا واسمحوا لي في القصور، يا حضور الحفل وابقى لكم دايم مدين. الكمال من بيدها الفلك دايم يدور، المصرف خالد الكون رب العالمين. والختام أزكى تحية وأنا عبد شكور، أشكر الله يوم شفت الوجيه الحاضرين. مرحبا لو مرحبا ما تكفي للحضور، مرحبا ترحيب وفي من الدر الثمين. يشهد الله عالم اللي يكن الصدور، فوق كلمة مرحبا قدركم يا الغانمين. بليلة من نورها زاد نور النور نور، واستمدت نورها من حضور الحاضرين. ربعي الفشحان بالفعل وافينا الشبور، بالكرم والسيف والعرف والراي السمين. مهلكي بالفعل لنثارة الهجاج السور، بالقسى زايد قساواه ووقت اللين لين. من طبوع المهلكي بالمواقف ما يبور، بالرخا لولا في ساعة الشدة يلين. أفتخر بالذكر وأفعالهم بدر البدور، للخوي والجار والضيف ريف وركن أمين. فرع من عباد والعبد لي صقر الصقور، بالمواقف سيد الغاب وسود العرين. من مطير أهل المواقف لهم فعل مخابور، من بحر جده لي العبد لي والقرين. كلمة نصيبها خلفنا حمل الظهور، طاعة الله والتكاتف على تقوى ودين. والوطن دون السياج الجماجم والقبور، دون حد سيف النقص بهالوتين. في قيادة صاحب الراية والسيف البتور، خادم البيتين من دونها يقسم يمين. مع ولي العهد يسقى العدا مر المرور، دونها والشعب معهم ولا الحاكم يمين. اختصرت وسامحوا واسمحوا لي في القصور، يا حضور الحفل وابقى لكم دايم مدين. الكمال المن بيدها الفلك دايم يدور، المصرف خالق الكون رب العالمين. والختام أزكى تحية وأنا عبد شكور، أشكر الله يوم شفت الوجيه الحاضرين. والختام أزكى تحية وأنا عبد شكور، أشكر الله يوم شفت الوجيه الحاضرين. الحمد لله كما أعطى من النعم، الحمد لله الذي كما أعطى من النعيم، وكم منح من الخير العميم. الحمد لله عمت نعمه وانصرفت نقمه وتضاعف كرمه. الحمد لله الذي قدر فهدى وخلق فسوى. الحمد لله فالق الحب والنوى. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. نحمدك اللهم ما همع سحاب ولمع سراب واجتمع أحباب وقرى وقرئ كتاب، حمدا حمدا على الإكرام وشكرا شكرا على الإنعام. لا يعلم ما يستحق إلا هو، ولا يحيط بعلمه سواه، ولا يقدر إلا إياه، ولا يحسن الثناء عليه غيره سبحانه وتعالى. حمدا لمن نبيه قد بعث فدوخت بعوثه من قد عثى، ثم الصلاة والسلام ما حكت حمائم حمائما إذا بكت، وهزت الغصون أنفاس الصبا فهيج صبابة لمن صبا، ولمع البرق إذا الغيم وكف، وطاف بالبيت منيبا واعتكف، على أجل مرسل وآله وصحبه وتابع من واله. اللهم صل وسلم على محمد. يا مرحبا بلي من البعد لافين، ما فيهم اللي عن فرحنا تعذر. يا مرحبا فيهم ألوف وملايين، ومهما كتبنا ما قدرنا نعبر. يتقدم سعد رزيق وأبناء مقبل عوض المطيري رحمه الله بالشكر الجزيل لكل من شرفهم بحضوره محبة واحتراما وتقديرا وامتنانا بمناسبة زواج أبنائهم سعود سعد مطيري ويوسف مقبل مطيري وعبد العزيز سعد مطيري، ونسأل الله لهم التوفيق والسداد. ولا نملك إلا أن نردد ما قاله قدوتنا وسيدنا وحبيبنا عليه أفضل الصلاة وأتم تسليم. فبارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. وأهلا وسهلا كما أعيدت على الأيام أهلا ومسهلا. خير ما نبدأ به آيات من الذكر الحكيم يتلوه على مسامعكم مهنا هلي المطيري. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. صدق الله العظيم. أما الآن مع كلمة الحفل يلقيها نيابة عنهم الأستاذ محمد مقبل المطيري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، يعجز اللسان ويقصر البيان ولا يدري ما يكتب البنان ليصف الفرحة ويصف الجمع، فلا يدري أبنثر يبتدي أم به يختم وينتهي، ويجعل الشعر بين ذلكم. فألفا ألفا ومرحبا بكم. اختلفت أوراقي وأعلنت أشواقي، سباحة في الآفاق رهائن السباق، أن حبكم باقي في الصدر في الأعماق للنفس ترياق. لو تعلم الدار ما قد زارها فرحت واستبشرت، ثم باست موضع القدم وأعلنت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم. نرحب أجمل الترحيب بمن شرفنا بحضوره، ونقدر من لم يحضر لظروفه. وفق الله الجميع لما يحبه ويرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إن الله تعالى خلق عباده وجعلهم شعوبا وقبائل ليتعارفوا، وجعل بينهم صلة الرحم والقربى مما يتحقق به مصالحهم، وليتواصلوا ويجتمعوا على خير. فكل إنسان ذكرا كان أو أنثى تربطه روابط من جهة الأم والأب، وهذه هي الأرحام التي أمر الله تبارك وتعالى بصلتها وحذر ونهى عن قطيعتها. وأعد الله تعالى صلة الرحم من الحقوق التي أمر بها أن توصل في قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى. فتذكر أخي أن صلة الرحم عبادة من أجل العبادات، فهي شعار الإيمان. قال صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. وصلة الرحم سببا لزيادة العمر والبسط في الرزق. قال صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. وتأمل أخي الغالي كيف إن الله جل جلاله يصل من يصل رحمه ويقطع من قطع الرحم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله خلق الخلق حتى إذا فرغ من خلقه قالت الرحم: هذا مقام العائذ بك من القطيعة. قال: نعم، أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ قالت: بلى يا رب. قال: فهو لك. ألا تحب أخي وأنت تقف على فضائل الرحم أن تكون واصلا لأرحامك، مادا لهم يد المحبة، باسط لهم كف الرحمة؟ ولتعلم أن صلة الرحم سهلة يسيرة، فقد تكون بزيارتهم وتفقد أحوالهم والسؤال عنهم أو بقضاء حوائجهم، وتكون الصلة أيضا بالاتصال بهم هاتفيا أو عبر وسائل التواصل الحديثة، وخاصة إذا كانوا بعيدين ويصعب الوصول إليهم. كما تكون الصلة بمشاركتهم في أفراحهم وأتراحهم، وبمساعدتهم في أي أمر يحتاجون إليه، ودعوتهم إلى الله تعالى. فكل هذه الأمور تكون بها التواصل والصلة. ولا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخيك بوجه طليق. فاحرص أخي على إداء الواجب والصلة مع أقاربك وأرحامك، واستغل المناسبات، والقيام بهذه العبادات تكون سببا في عبادات كثيرة تجد أجرها عند الله تعالى، وقبل ذلك تجد أثرها في الدنيا بإذن الله من راحة بال وطمأنينة نفس وسعة الرزق والبركة والأنس والمحبة والرضا. ولا شك أن لإخلاص النية دورا عظيم في هذه الأمور. نسأل الله أن يخلص لنا النية، وأن يجعل عملنا كله صالحا ولوجهه خالصا، ولا يجعل لأحد فيه شيئا. ونسأل الله أن يوفق الأخوان سعود ويوسف وعبد الكريم لما فيه الخير، وأن يبسط عليهم السكينة والرحمة والهدى، وأن يبارك لهم في هذه الليلة المباركة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبت حروف الشعر من ناداها، والحبر سال وللسطور حواها، حينما يترنم الشعر ويصدح، فتنتظم أبياته لتحلق بنا إلى عالم من السمو والنفحات. من على هذا المنبر نترككم من الإبداع، فهذه قصائد تتمالى وتتسابق لتسطر الجمال جمالا، والفرحة سموا وإبداعا. ونبدأ مع قصيدة للشاعر سعد رزيق مطيري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. يعلم الله أنها من أبرك الأيام وأسعدها حضور هذه الوجيه التي يشرفني حضورها، وأبرك الأيام وأسعدها. واعذروني قلت هذه قصيدتين وأنتم حضوركم يعلم الله أن يستحق ديوان، ما هو قصيدة ولا قصيدتين، واسمحوا لي. يقول: مرحبا لو مرحبا ما تكفي للحضور، مرحبا ترحيب وافي من الدر الثمين، يوم أكرر مرحبا من فرحنا والسرور، كلمة نعبر بها عما يخفيها الكنين، ويشهد الله عالم اللي يكن النصدور، فوق كلمة مرحبا قدركم يا الغانمين، معطرة بالكاد والعود وريج الزهور، مرحبا منها وتهدى لكم يا السامعين، بليلة من نورها زاد نور النور نور، واستمدت نورها من حضور الحاضرين، لابتي عن قاسي الوقت لي ملجا وسور، واستمدت نورها من حضور الحاضرين، لابتي عن قاسي الوقت لي ملجا وسور، ولي سيف ودرع محفوظ عن جور السنين، ربعي الفشحان بالفعل وفينا الشبور، بالكرم والسيف والعرف والراي السمين، مهلتي بالفعل انثرت الهيجة جسور، بالقسى زايد قساوه وقت اللين لين، من طبوع المهلتي بالمواقف ما يبور، برخ الاولان في ساعة الشدة يبين، وبالمواقف له مواقف وله بالامر دور قول وفعل بالسيف والعلم المبين، لابتي يا لابتي دوم للعليا ظهور، دايما ولا لها ولا المعالي معتلين، افتخر بالذكر وافعالهم بدر البدور، للخوي والجار والضيف ريف وركن امين، فرع من عباد والعبد اللي صقر الصقور، بالمواقف سيد الغاب وسود العرين، من طير اهل المواقف لهم فعل مخبور، من بحر جده الى العبدليه والقرين، وبالقنا والسيف سار وبارود يثور، وزاحوا اللي في نحرهم اليقصى الرافدين، موج حمران النواظر سما موج البحور، قدمهم من فعلهم قاسي القاسيين، معجزة مطير تبقى ما تمحاها العصور، يشهد التاريخ لمطير ضمن الشاهدين، ولا نذم الناس كل ميقاف الصدور، بالمواقف كل حر ميقافه يبين، والله كلنا بحقه في القبائل. ما رميز فعل ربعي بشعري في سطور، واجب الشاعر اللي قال قول يكون امين، ما رميز فعل ربعي بشعري في سطور، واجب الشاعر اللي قال قول يكون امين، كلمة نصيبها كلمة نصيبها خلفنا عقب الظهور، كلمة نصيبها خلفنا حمل الظهور، طاعة الله والتكاتف على تقوى ودين، والوطن دون سياج الجماجم والقبور، دون حد سيف يقص بهالوتين، في قيادة صاحب الرأي والسيف البتور، خادم البيتين من دونها يقسم يمين، مع ولي العهد يسقى الإعدام مر المرور، دونها والشعب معهم ولا الحاكم يمين. اختصرت وسامحوا واسمحوا لي في القصور، يا حضور الحفل وابقى لكم دايم مدين، الكمال من بيدها الفلك دايم يدور، المصرف خالق الكون رب العالمين، والختام أزكى تحية وأنا عبدي شكور، أشكر الله يوم شفت الوجيه الحاضرين. الله لا يهينكم. وهذه القصيدة الثانية. مرحبا في مرحبا الشاعر بداها، في ليلة من نورها شعشع سماها، بحضور ربع زاد في قلبي غلاها، يا مرحبا واهلا لحفلتنا شعار، ترحيب من شاف العزيز اليال فاله، عقب المغيبة والبطاقة، عقب المغيبة والبطاقة ليه جاله، شايب وشاف أغلى مجاله من عياله، رحب ودمع العين من عينه عبار، على الرحب حياكم الله يا الحضور، على دلال وهيل معود البخور، من خاطر عبر وما لها السرور، فرحه بشوفة عزمتي هذا النهار، الله يديم امنه وامانه في بلاده، وعسى لكم دوم الليالي في سعاده، والله يبلغ كل مخلوق مراده، ويدوم في عزه وصحه واقتدار، والليلة أسعد ليلة من بين الليالي، اللي بها شرف لحفل كل غالي، عن قرب ولا من بعيد الدار جالي، عمار حفلتنا بشوفتكم عمار، واللي تغيب عاذرينه من ظروفه، محفوظ وزعه ما نبى فيها كلوبه، لكن بالطيب بحفلتنا نشوفه، والله يشرفني حضور أهل الوقار، غاية منايه والهدف شوف الجماعة، وجمعة ربوعي بالفرح لو قدر ساعة، قدامي يرتد الوديع لها الوداعة، ويحول بين الجمع قصة في العمار، يا لا دمهلت يا حماة التالي، يا سيفي اللي بلقاق التالي، راح الشباب وراح عنا الغالي، واللي تبقى تالي المشوار، ومهما يطول العمر جاء فيها الفناء، ومهما تعلى البني ينهد البناء، لكن وش قدم بنادم وش جنى، للنفس واللي قدمنا جنة ونار، نبى التكاتف والوفاية للمهابة، ونبني على التقوى الجدار مع القرابة، ومع البعيد وللقريب أكثر صلابة، وأكثر تلاحم والتفاف وبني دار، وين الصفوف اللي مضت وين الجدود، عقب الساعة يبقى تحت ضيق اللحود، والذكر يبقى والجسد مطعوم دود، والحر ياخذ له من الماضي اعتبار. بينت موجز مختصر في هالكلام، حتى ما يلحقني من السمع ملام. وما قال دل سامحوني والسلام، وانتم حكم فيما ذكرته باختصار. والعذر لله واعذروني في القصور، الكامل الله والي العرش الغفور. ولا البنادم فيه ظلم وفيه جور، والله يغفر الذنب ويزيل الأثار. واختامها عنبر ومسك وريح عود، مهداه من يوسف واخوه من سعود. ومني ومن عبد العزيز أحلى الورود، يا مرحبا واهلا نجددها مرار. والله ما تكفي حتى مرحبا، أكثر من كلمة مرحبا. حياكم الله. حفلنا الكريم لسان حالنا يقول: الكون كله صار فرحة وتبريك. الكون كله صار فرحة وتبريك، والليل لابس للفرح ثوب عيده. بأحلى ليالي العمر جينا نهنيك ونرسم لك أحساس المشاعر قصيدة. وينهمر مطر القصائد العذب وتتوالى نسماته العليلة. وقصيدة للشاعر هزاع معطي. بسمة مطير أهل الثلاث المواجيب، وأهل الثلاث المعجزات الشهيرة، روس الرجال اللي تعز لصاحب سقم العداء. لا دق للحرب زيره يا مرحبا ترحيبي، وفي المطاليب ترحيب وافي نبذله ما نعيره. إعداد ما يبدي على المرقب الذيب وإعداد طير حام وسط الجزيرة، باللي لفانا عقب جوها المناديب ما حسب الخطوة وبعد المسيرة. ترحيب صادق من صدور المعازيب يا مرحبا، والعود ينفع عبيره ولشوفكم هضنا. وزدنا التراحيب في واجب الرفقة وفي حق جيره، جيت هالطالات لنا مكاسيب يلا عساها ما تكون الأخيرة. واختامها طالبك يا عالم الغيب يا واحد تعلم بخاف السريرة، انك تنزهنا عن الشك والريب، وانك تجمل في الوجيه السفيرة. سلامتك. أيها الحضور الكريم، إنه من الجمال بل هو السحر الحلال اجتماع هذه الوجوه الطاهرة الطيبة إجابة لدعوة كريمة مباركة. فطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا. فبارك الله في مساعيكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. والآن مع قصيدة شعرية للشاعر سليمان سفر مطيري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير، وحي الله الجميع في محل أبو فيصل، ومحل أبو فيصل محل لنا. ونبارك لإخواننا العريسين ونقول بارك الله لكم وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. فأنا ماني بشاعر، أنا رجل مشارك، أستسمح من الشعراء والنقاد، فعسى ولعل أنهم يتجاوزون عنا الأخطاء اللي تحصل. خلى 4 أبيات، بعد 4 أبيات 5 أبيات. آخر شهر 7 يا لو كان ما كان، آخر شهر 7 يا لو كان ما كان، احفظ لنا التاريخ ما تكون ناسي. حفلة بني خينا طليقين الأيمان، حفلة بني خينا طليقين الأيمان، اللي لهم يا بدر وزن ومقاسي، ميزانهم يا زن على كل ميزان، يا زن ذهب ما هو بيا زن نحاسي، ميزانهم يا زن على كل ميزان، يا زن ذهب ما هو بيا زن نحاسي، ومكانهم مكان محفوظ ما يهان بين الحواني في مكان متواسي، ومكانهم مكان محفوظ ما يهان بين الحواني في مكان متواسي. روحي احساسي الدم في وسط شريانهم متني حزامي وهم تاج راسي. روحي احساسي الدم في وسط شريان، هم متني حزامي وهم تاج راسي. يا عنك مرخصهم على مد الازمان، اقسي وقاسي دونهم كل قاسي. آخر شهر 7 يا لو كان ما كان، احفظ لنا التاريخ ما تكون ناسي. حفلة بني خناط لقينا الايمان، اللي لهم يا بدر وزن ومقاسي. ميزانهم يزن على كل ميزان، يزن ذهب ما هو بيزان نحاسي. روحي احساسي دم في وسط شريان، هم متني حزامي وهم تاج راسي. يا عنك مرخصهم على مد الازمان، اقسي وقاسي دونهم كل قاسي. يا عنك مرخصهم على مد الازمان، اقسي وقاسي دونهم كل قاسي. قلبي لهم مسكان والصدر ميدان، تموت النفوس ولا تموت الاحساسي. قلبي لهم مسكان مصدر، قلبي لهم مسكان والصدر ميدان، تموت النفوس ولا تموت الاحساسي. متوارثين امجاد من كائن كان، نسلك طريق ما عليه التباسي. متوارثين امجاد من كائن كان، نسلك طريق ما عليه التباسي. حنا ورثنا بوان ميراث جدان، ويرث به اللي في مهادهم فاسي. حنا ورثنا بوان ميراث جدان، ويرث به اللي في مهادهم فاسي. تسقى السواقي ما يموتن الاغصان، تنعم عروقه ما يجيها اليباسي. تسقى السواقي ما يموتن الاغصان، تنعم عروقه ما يجيها اليباسي. تفرع فروعه وساقان الاغصان، ثم اكتست بأحلى جمال اللباسي. تفرع فروعه وساقان الاغصان، ثم اكتست بأحلى جمال اللباسي. زراعها اللي ما تهاوان ولا هان، بدر بدور ما دخلها سواسي. زراعها اللي ما تهاوان ولا هان، بدر بدور ما دخلها سواسي. أسس لنا ساس على ساس، أسس لنا ساس على ساس سيسان، مجملك يا ساس على ساس ساسي. أسس لنا أساس على أساس سيسان، مجملك يا أساس على أساس ساسي. يا ساسي يا نبراسي يا راسي يا متان، يا ساسي يا نبراسي يا راسي يا متان، يا حيد راسي لا تهز الرواسي. يا ساسي يا نبراسي يا راسي يا متان، يا حيد راسي يا تهز الرواسي. يا ساسي يا نبراسي يا راسي يا متان، يا حيدي يا راسي تهز الرواسي. ومن بعدها مرحب تراحيب والهان، باللي حضر مرحب من ايات ناسي. ومن بعدها مرحب تراحيب والهان، باللي حضر مرحب من ايات ناسي. قول السعد من قلبي واحساسي ولسان، قول السعد من قلبي واحساني لسان، تقدر براي جميع الاحساسي. نعم في ابو فيصل، نعم في ابو فيصل سلايلك حيلان، عن واجبه عينه ما جاهان نعاسي. نعم في ابو فيصل سلايلك حيلان، عن واجبه عينه ما جاهان نعاسي. يا حر يا شيهان من وكر شيهان، عريث ليث ما تجيها البساسي. يا حر يا شيهان من وكر شيهان، عريث ليث ما تجيها البساسي. لك وزن لك تاريخ، لك وزن لك تاريخ، لك دور لك شان، لك بعد فالنظرة حكيم سياسي. لك وزن لك تقدير لك دور لك شان، لك بعد فالنظرة حكيم سياسي. رسمت لك في صفحة المجد عنوان، وزنت وزن ما يجي به ساسي. رسمت لك في صفحة المجد عنوان، وزنت وزن ما يجي به ساسي. ودرست منهى العلم من قبل والآن، وتاخذ تفوق في كل عام دراسي. ودرست منهى العلم من قبل والآن، وتاخذ تفوق كل عام دراسي. هذا ولي باقي يلقى في حسبان، حق علي ولاعن الحق عاسي. هذا ولي مع باقي يلقى في حسبان، حق علي ولاعن الحق عاسي. مبروك يا الاشبال بن عم واخوان، ما عندنا تعديد اسامي سواسي. مبروك يا الأشبال بن عم واخوان، ما عندنا تعديد اسامي سواسي. مبروك ثم مبروك وابليس غضبان، الله يناجيكم جميع المآسي. مبروك ثم مبروك وابليس غضبان، الله يجنبكم جميع المآسي. يقولها من قلب صادق سليمان، واقولها ما دمت انا الفض نفاسي. يقولها من قلب صادق سليمان، واقولها ما دمت انا الفض نفاسي. ويلعنك يا قول على غير برهان، وش عاد لو زود صداها الحساسي. ويلعنك يا قول على غير برهان، وش عاد لو زود صداها الحساسي. ابوي قال العلم من دون، ابوي قال العلم من دون يكدان، يجرع القايل من المر كاسي. ابوي قال العلم من دون وكدان، يجرع القايل من المر كاسي. ابوي قال احذر تجالس السفهان، ما يجالس السفهان غير الخساسي. ابوي قال مرافع، اسمحوا لي شوي. ابوي قال العلم من دون وكدان، يجرع القايل من المر كاسي. وابوي قال مرافق ذا خسران، والله ما اشوف انا ما يخالف. وابوي قال مرافق ذا خسران، يقول يسقيك مشغول من مر آسي، والله ما اشوفها يا ابو حلال. خله بس تروح. ابوي قال احذر تجالس السفهان، مجالس السفهان خيل الخساسي. والله ما اشوف. ابوي قال الدين والصدق واحسان، خطه نظيفه ولا يجيها التماسي. وختامها مسك وعنبر وريحان، رحمتك يا المعبود ما منك ياسي. وختامها مسك وعنبر وريحان، رحمتك يا المعبود ما منك ياسي. وسلامتكم، والله ما اشوف، والله ما اشوف الاخيره، والله ما اشوف عرب. يلا ما فقيه. نشكر سيف الصعبة على هذه القصيدة وبيض الله وجهه. نرفع عمود الشعر ونشد الأطناب ونسجله وزن القصيد ومعانيه. تتوالى قصائد الشعر فيضا من مشاعر ومشاركة وجدانية لفرحة من يستحق الفرح والمشاركة. والآن مع قصيدة أخرى للشاعر محمد فيصل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير. ألف مبروك للفرسان، ونقول لهم كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. يا الله يا ربي عليك التوافيق، يا واحد بيديك كل المقادير، يا عالم بأسرار كل المخاليق، يا رب وفقني لجزر التعابير، أبدأ بها في عاليات الشواهير، واقطف زهر من مثمرات النواوير، واصرف ذهب من مقفرات الصناديق، صافي ذهب يسبك جنيه ودنانير، من هاجس صادق من أقصى المعاليق، صدق المشاعر ما دخل فيه التزوير، لأهل الوفاء والطيب في حزة الضيق، ريف الخوي والجار ستر الغنادير. وأقولها إيمان مني وتصديق، دعوة بظهر الغيب مثل التباشير، يلا عسى الفردوس بسكنك ترزيق، آمين قولها معي يا أهل الخير. عقب لنا أحرار تعدى الشواهيق، دخل لنا في وقت الليال المعاسير، بالدين والنخوة وحسن المناطيق، يردون بحبل الروى جمة البير، منهم سعد حسن النبا والطواريق، كريم شاعر فيه دين وسعاطير، عشنا سوا يوم الهبايب تصافيق، نعم السند عن عاتية المعاصير، ومبروك يا شبال الأسد يا بسريق، ومبروك يا ابن أخيه يا ابن المناعير، قبل عوض شيخ يسد الأراويق، دين وكرم ولا يحس بمخاسير، دين وكريم ولا يحس بالمخاسير، من راس شيخ من قروم صعافيق، قضى حياته بين سجدة وتكبير، عوض منارة نور بين المخاليق، يدعي لدين الله في صبح وعصير، يلا تجمعهم عوض هو ورزيق، في ظل عرشك يوم حشرة الطوابير، وصلوا على اللي وثق الدين توثيق، محمد الهادي على الدين والخير. وسلامتكم. هذه التراحيب قد زفت لكم طربا، وأصبح القلب يرتع في نواحيها. هذه تراحيب لا زور ولا كذب، أقولها وملء هذا الأفق أهديها، ومزيد من الشعر والعذوبة، ومزيد من مشاركة الفرحة للفرحة. وقصيدة للشاعر وائل سليم الجابري، أحد الشعار الذين شاركوا في شاعر المليون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا، وبارك عرسان هذه الليلة، وأسأل الله أن يبارك لهما ويبارك عليهما ويجمع بينهما في خير. في البداية هذه 4 أبيات إهداء لأخي وصديقي يوسف مقبل أمطيري. يقول: يا يوسف الكل جاك يبارك يهني، والتهنئة في زواجك شيء مو عادي، يجعلك تعيش طول العمر متهني، يا وارثين الوفا من عصر الأجداد، أنتم أهل العز واخذوا كلمة مني، الكل يفرح لشوفك يا ابن الأجواد، وأنا عشانك أجر الصوت وأغني، وارفع لك التهنئة من خالص فؤادي، وأنا عشانك أجر الصوت وأغني، وارفع لك التهنئة من صافي فؤادي، وارفع لك التهنئة من صافي فؤادي. أما القصيدة الثانية أتمنى أن تنال إعجابكم. يقول: وقف دقيقة يا هجوسي بوصيك، لا تكتب الأبيات زي كل مرة، اليوم هذا غير زين قوافيك، وتتبع الجزلة على كل جرة، واكتب من الأبيات طابت مساعيك، في قبيلة في كل الأوقات حرة مطير، لو أن الليالي تعاديك تعز جنبك ما تجيك المضرة. وقف دقيقة يا هجوسي بوصيك، الله يبيض وجهك. وقف دقيقة يا هجوسي بوصيك، لا تكتب الأبيات زي كل مرة، اليوم هذا غير زين قوافيك، وتتبع الجزلة على كل جرة، واكتب من الأبيات طابت مساعيك، في قبيلة في كل الأوقات حرة مطير، لو أن الليالي تعاديك تعز جنبك ما تجيك المضرة، ويومين للمعروف ناس ومماليك، مطير لو أن الليالي تعاديك تعز جنبك ما تجيك المضرة، ويومين للمعروف ناس ومماليك، ما يضيع عند مطير مثقال ذرة، جينا على الدعوة ما نخلف هقاويك، نجيك لو فقصة حدود المجرة، ويا دعوة الغالين عطر المسافيك، يجمل ليال العمر برده وحره، جيتك باسم حرب العريقة أهنيك، حرب الكرم والجود جهره وسره. مالك زود. يا دعوة الغالين عطر المسافيك، يجمل ليال العمر برده وحره، جيتك باسم حرب العريقة أهنيك، حرب الكرم والجود جهره وسره، والنعم في كل القبايل وانا اخيك، ومن يحقر العالم ذنوبات جره، واختامها هني وعيدات تباريك، وجعل الفرح في وسط بيتك مقرب. وسلامتكم. أما الآن مع مشاركة لأحد الشعراء البارزين نواف ثامر المطيري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحب أن إخواني وأقول لهم ألف مبروك، وأما المشاركة أقول مبروك يا ربيع، عسى فالكم خير، الله يقويكم على كل حالي، من دون ربعي ما حسبنا المخازير، يا محزمي في الوقت يا راس مالي في لازمي، ماني براعي معاذير، هذا ولد عمي وهذا ولد عمي وذولا خوالي، أبوي وصاني وأنا قدني صغير، أرسي كما ترسي رواس الجبالي، أرسي كما ترسي رواس الجبالي، أرسي كما العارض وبنات والنير ذي عادتي من ماضيات الليالي، إنسانها بالفعل حنا من مطير، وإنسانها بالقول إنسانها بالشعر هذا مجالي. بالله لحظة وقفوا، بالله لحظة يا عموم الشواعير، أنا وكيل معتمد لإجزالي، وإنسان ما شفتوا قصيدي هذا غير، يا هم ملالي صدق يا هم ملالي. سلامتكم. قصيدة أخيرة للشاعر هزاع معطي. هذه مشاركة من والدي الشيخ معطي بن معتاد لأبو فيصل والربع، الحقيقة يستاهلون والله الشيء الكثير. السلام ردية يا الربع الحاضرين. الحاضرين تستاهلون العلوم الطيبة كلها. سلام من خاطري يمدلهن الحزين، ربعي قروم الرجال طيب طبع لها. أفراحنا أفراحكم لعلها كل حين، لعل عاداتنا دايم على حلها. أفراحنا أفراحكم لعلها كل حين، لعل عاداتنا دايم على حلها. عند ابو فيصل على حشمه وسمن وسمين، وقفاته اللي على ربعه ضفا ظلها. يا عيال عود فعوله ماضيه من سنين، روس لها ريف ولا روس يحتلها. الله يبارك في حفل عيالكم قول امين، ومشاهدتها الوجيه البيض ما ملها. الله يبارك في حفل عيالكم قول امين، ومشاهدتها الوجيه البيض ما ملها. يا الربع صلوا على ازكى سيد المرسلين، اللي ختم بالرسالة دقها وجلها.